أهلا وسهلا بكم في قناتي شيف إدمون. أتمنى تستمتعون بهذه الفيديوهات. وصفتنا لهذا اليوم هي مارشميلو بمادتين فقط. إذا كنتم أول مرة تشاهدون قناتي لا تنسونا باللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس على مود يوصل كل شيء جديد من عندنا. تابعوني بعد الفاصل. رجعنا لكم مرة ثانية، ومقاديرنا هي كاسة شكر تقريبا 200 غرام من الشكر، وراح نضيف عليها 70 ملي لتر من الماء، ونضيف لهم أيضا ملعقات طعام من حامض أو عصير ليمون، أي شيء متوفر عندكم. وراح نخليهم بس يفورون شوية ونشيلهم. احنا ما نريد نسوي شيرة، نريد نسوي مثل الشيرة كلش خفيفة. وهسه راح نبلش نخلط الجلاتين. نضيف الجلاتين تقريبا 10 إلى 15 ملي لتر من الجلاتين. اكو جلاتين بقري واكو جلاتين نباتي ايضا تقدرون تستخدمون. وعندنا مي تقريبا 60 غرام، ونخلطهم جيدا الى ان يذوب الجلاتين. راح نحضر صينية بهذا الشكل او اي فورم تريدو او اي ماعون يكون مناسب لهاي العملية او بايركس. نحطه ونحط بلاستيك مال أغذية، نفرشه بهذا الشكل بحيث ياخذ الجاط مالتنا أو الصينية كلها. وبعدين نجيب زيت طعام، زيت نباتي، نرشها بالزيت النباتي بحيث تاخذ الزيت كله. إذا ما عندكم بخاخ تقدرون تحطون زيت وتفرشوه بفرشة أو كلينكس مال الأغذية بهذا الشكل. راح نرجع الكهربائي، راح نضرب الجلاتين بالخلاط الكهربائي وننزل الشيرة مالتنا وهي دافية، يعني ما نبردها أو نتركها فترة طويلة. بعد ما تخلص راسا نجيبها ونسويها. بعدين ننزل على شكل خيط خفيف، ننزل مع التحريك المستمر. تقريبا تأخذ لها العملية من 5 دقائق إلى 10 دقائق حسب نوع الجلاتين انتو واللي عندكم. وهاي الطريقة راح نظل نخلط، وتلاحظون دا نزل قطرات صغيرة وعلى شكل خيط، ما تأثرية، بس المهم يكون المضرب دي يشتغل سريع. وتاخذ لها العملية هاي مال خلط الشكر والجلاتين تقريبا بين 5 دقائق إلى 10 دقائق مثل ما قلنا. وتلاحظون صار الشكل الخليط على بياض. وهذا هاي العملية انه تنطينا شكل صحيح، انه الخليط مالتنا نجح. راح نظل نخفق بهاي الطريقة الى ان يتكاثف الخليط مالتنا، ينطينا القوام المطلوب. وراح تلاحظون شو راح يصير قوامها وشكلها من يكون جاهز للصب او للقلب. اذا عندكم اي قوالب ايضا تقدرون تحطون، بس زيتوها تحطون بقوالب صغيرة تطلع القوالب ديركت صغيرة حلوة مرتبة. هاي الطريقة مثل ما قلنا لكم نظل نخلط لمدة 5 دقائق على الأقل إلى 10 دقائق. تلاحظون شلون صار عندنا قوامها وشكلها، شكل العجينة أو شكل الخليط. هذا هو الشكل المطلوب اللي احنا توصلنا له. هسه راح نضيف اللون بعد ما ناخذ قليل من عنده نحطه على جنب. هسه أعزائي المشاهدين راح ننزل قليل من عنده، نسوي لونين. تلاحظون شلون صار مثل الكريمة بالضبط. وهذا القوام اللي نريده احنا. تقدرون
تحبون تريدون تخلوه بس بهذا اللون الأبيض الجميل. والعملية لازم تكون شوية سريعة على مود ما يكون عندنا ينشف. بعد ما أخذنا كمية من الأبيض القليلة راح نضيف لون صبغة الطعام خاصة للأغذية، أو أنتوا تقدرون تحطون أبيض كلها أم يصير. أنا خليت اللون الأحمر قليل من الأحمر على مود ينطينا اللون الوردي الحلو أو البامبي بهذا الشكل. نخلطها خلطة خفيفة بحيث تتماسك تنمزج الألوان. وبعدين راح نشوف لكم طريقة شلون راح نقطع. بهذا الشكل راح نضيف الباقي ونوزعها بشكل متساوي وجميل يطلع بالقالب. طبعا راح نرش أيضا شوية من الزيت على وجه القالب على مود لا يلتصق البلاستيك الغذائي لا يلتصق بوصفتنا. بعد مرور ساعتين تقريبا بالثلاجة راح نطلعها ونقطعها ونشوف لكم شلون راح نزيل البلاستيك ونبلش بالتقطيع بهذا الشكل. طبعا هاي الإصباح نقدر نستعملها أيضا مع البسكت، تحطوها بين قطعتين. وهذا خليط من ملعقة شكر مطحون وملعقة نشا، نخلطهم مع بعض ونقطع بهذا الشكل، وراح نسويها على شكل مكعبات ونحط بهذا الخليط اللي شفت لكم اياه مع الشكر والنشا. إذا تجربوها هاي الطريقة بعد بحياتكم ما تشترون جاهز مارشميلو، ما يكلف ولا شيء، تطلع الكمية كبيرة وحلوة. تسوين الكمية تطلع كلش حلوة وزينة. نقطع ونخليه بالنشا، وتقدرون تحفظوها برا بالديلاب العادي مو بالثلاجة أيضا، تقدرون تحفظوها. هاي الطريقة كلش زينة واقتصادية. طبقنا الحلو صار جاهز، تلاحظون أعزائي المشاهدين شلون القوام مالته، تلاحظون كلش حلو ولذيذ. أتمنى تجربون الوصفة وتكتبوا لي بالتعليقات. تحياتي مطبخ شيف البن. ولا تنسونا باللايك والشير والسبسكرايب وتفعلون الجرس على مود يوصلكم كل جديد من عندنا. شكرا على المشاهدة مرة ثانية، ونشوفكم بفيديو قادم ووصفة جديدة.